السلام عليكم الدراري، ça va؟ كيبقيتو مزيان؟ معكم بدر بزيد، مستثمر قناة سكيل العرب. مرحبا بكم في فيديو جديد. الدراري، كما شفتوا في الفيديو اللي داز، يعني راه غادي يبان لكم هنايا الفوق، كنت هضرت على Tapdaq و AppLovin Max و MoPub بالنسبة يعني ال limite ديال AdMob وحتى ال bidding يعني اللي واقع حاليا. ولقيت بزاف ديال الدراري، بزاف ديال الناس صيفطوا لي message على انني نهضر على Tapdaq هي الاولى. donc مور هذا الفاصل غادي نحاول انني من ال PC نشرح لكم يعني ال plateforme ديال Tapdaq، يعني ال dashboard ديالها، وكيفاش انه يمكن لك تكري ad placement، وكيفاش انك تزيد app، وكيفاش انك تحكم في الظهور ديال ال ad network اللي بغيتي نتايا، يعني سواء AdMob او لا FAN او لا AppLovin او لا يعني اي حاجة بغيتي تحكم فيها غير نتايا يعني من ال dashboard ديالك. وغادي نوريك حتى كيفاش انك تجيب ديك ال tag وال app ID وال client key باش انك تزيدهم في ال code source باش تخدم لك Tapdaq مزيان ان شاء الله. donc هادشي اللي كاين الدراري. الى عجبك ال concept ديال الفيديو ما تنساش دير لنا j'aime و subscribe للقناه. كان معكم بدر، نلتقي بعد هذا الفاصل. السلام عليكم الدراري، ça va؟ كيبقيتو مزيان؟ معكم بدر جديد، مؤسس موقع قناة سكيل العرب. كما شفتوا في المقدمة ديال الفيديو، اليوم نحاولوا نتعرفوا على ال plateforme ديال Tapdaq. ال plateforme ديال Tapdaq يعني ال site عادي، فاش كتدخل Tapdaq يعني tapdaq.com تعطيك هاد الواجهة بحال هكا. الا كان عندك account تدخل email password، ما كانش عندك غادي دير not get an account، create one. المهم غادي تكريي، تكليكي هنايا وغادي يعطيك ال first name وال last name يعني وال email وال company name. هاد ال company name اختيارية، يعني بغيتي ديرها ديرها، بغيتي ما ديرهاش ما ديرهاش. password و repeat your password. بالنسبة لل company name كتعطيه واحد السمية، يعني بحال اللي قلتي سمية ديالك، يعني مثلا بدر.dev ولا شي حاجة بحال هكا، فهمتي؟ يعني تكون ما كايناش في هاد ال plateforme. voilà، بعد ما انك كتسجل كيجيك واحد ال message يعني في ال Gmail، كتكونفيرمي الايميل ديالك وتعطيوك انك تدخل ال email وال password. يعني فاش تبرك على login غادي تدخل لل Tapdaq، يعني هذا هو ال plateforme ديال Tapdaq. انا déjà عندي هنا واحد ال app اللي هي test، اللي كنت déjà تيستيت بها، يعني هادي وهادي، هادي باقي ما خدمتش بها. المهم هذا واحد النيت، المهم وهادي كنت خدمت بها واحد الكود باش تيستيت هاد ال plateforme. وهنا تعطيك ال médiation الا بغيتي دير ال médiation، voilà. وهادي les placements اللي باش غادي تكريي ال tag. donc اول حاجة شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو add new app على هاد الشكل، يعني انت دير add new app، مورانا تيعطيك واش هاد ال app هادي كاينه في store، يعني سواء ال iTunes يعني ال App Store او لا ال Play Store يعني Play Google. الا ما كنتيش باقي ما لحتيش ال application ديالك في store، غادي تمشي لهنايا وغادي تدخل، غادي تختارها واش Android ولا iOS، وغادي تدخل ال app name ديالك، وهنا غادي تدخل ال package name. sinon يعني الا عندك déjà كاين التطبيق ديالك كاين يعني في Google Play اولا في ال Play Store، في Google Play اولا في ال iTunes، غادي دير ال lien ديالو هنا. donc voilà، حنا غادي ندوزو لهاد l'étape، نمشيو ل Android، غادي نديرو test، عفوا، غادي نديرو مثلا حيت test déjà كاينه، نديرو ديك هكا 2ST، وغادي نديرو واحد ال package name. Déjà هادو هما les package name اللي كاينين عندي هنايا. المهم عرفتش واش غادي يعطيني ولا لا، عندي deux او صافي. المهم غير test، غنديرو add my app. المهم هاد ال package name هذا راه خصاتو يكون كاين يعني في جوجل، في ال code source ديالك. voilà، فاش غادي تمشي غادي تكريا لك ال application على هاد الشكل، غادي دير view app setting، هنا غادي يعطيك please install the Tapdaq SDK. بالنسبة لهاد ال warning هذا او لهاد ال error هذا، une fois انك غادي تكون تزايد l'intégration في ال code source ديالك، يعني انا انت كتشوف SDK not activate، une fois غادي تكون زايد l'intégration يعني في الكود ديالك، غادي تمشي غادي تهز هاد ال app ID وغادي ديرها في البلاصة ديالها في الكود على حسب كل développeur فين دار لك البلايص ديالهم، وغادي تهز هاد ال client key وغادي تحطو حتى هو تما. une fois غادي تهز هادي يعني هادي وهادي وغادي تحطهم في ال code source، غادي تلونشي يعني ال app ديالك، يعني une fois غادي تلونشي يعني غادي تخدمها في التليفون. Automatiquement غادي يمشي هاد ال warning هذا، وهنا غادي يعطيك SDK activate بحال هاد الشكل هذا اللي عندي انا. هنا غنمشيو لهادي، ما عرفتش واش غادي تعطيني سديني. المهم نمشيو لها نيشان. ها هو شي SDK activation، voilà تعطيك على هاد الشكل. انا هاد ال warning هذا باقي طالع لينا حاليا على ود هاد ال app الجديدة اللي كنت دخلت. Voilà هادشي اللي كاين. غادي نمشيو دابا، غادي نرجعو لديالنا اللي هي هادي. فاش غادي دير يعني هاد ال plan وغادي تعطيك ال SDK راه دازت وكلشي داز. غادي نمشيو غادي نبركو على هاد install SDK. المهم هادي غير في الاول. هنا تعطيك ال documentation، يعني الا بغيتي انك تخدم يعني الكود ديالك يعني from scratch، يعني الا كنتي كتفهم في ال Java يمكن لك انك تمشي لل documentation هادي وتتبع. Voilà هنا غادي تختار les ad network اللي باغي تزيد. هما كيدعمو AdColony و AdMob و AppLovin و Chartboost و Facebook Audience Network و InMobi وال ironSource و مياو. المهم عمري خدمت بها، دي فيها غير ال video interstitial وفيها ال reward. Pangle هي فيها فيديو reward بحال ironSource. Tapology voilà فيها static interstitial، يعني ال interstitial العادي. وهذا Unity Ads وهذا Vungle. Voilà بالنسبة اللي عندهم هاد العلامة خضراء هي يعني Google Family Ads Program Certified، يعني هادو داخلين مع ال AdMob، يمكن لك انك ديرهم في bidding AdMob. Voilà هادشي اللي كاين. Une fois انت غادي تبرك مثلا على AdMob ولا تبرك على AdColony، غادي يجيو هنا وغادي يطلعوا les SDK ديالهم. و voilà غادي تمشي غادي تزيد l'intégration ديالك. هنا كاين interstitial banner video reward video on native، غتبرك على كل واحد وتتبع داكشي ديالك. Voilà هادشي اللي كاين. هذا بالنسبة لل documentation. موراها غادي نمشيو لل placement. فاش انك غادي تكمل كاع les étapes غادي تمشي لل placement وغادي دير create new placement على هاد الشكل، وغادي تكتب مثلا ad Unity Phone. يعني هذا اللي غادي يطلع هنا هو اللي ما عمرو غادي يتبدل، يعني ديما خصك تشوف راسك شنو غادي تكتب هنايا، حيت هذا اللي غادي يطلع هنا عمرو غادي يتبدل، وهو اللي غادي ديرو في ال code source فين غادي يبان ال banner وال interstitial وال native وال reward، يعني كلشي غادي يبان في هاد ال tag هادي. Voilà مثلا غادي نزيدو هنايا، غادي نديرو مثلا غير باش ما يجيش بحال اللي قبل نديرو app هكا، غادي نديرو هاد create new placement. Donc فاش غادي تكريي هاد new placement ها هي تكريات، هذا هو، هادي هي ال tag اللي غادي ديرها في ال code source هي هادي. Voilà انت غادي تحتاج من ال tab داك غادي تحتاج ال API key وال client ال app ID وال client ID، هادو هما اللي كنت انني شرحتهم déjà قبل هنايا في هاد la vidéo. وغادي تحتاج هاد ال tag هذا اللي غادي ديرو في ال code source وصافي. يعني هادشي اللي غادي تحتاج. مورا غادي تبقى تدخل غير tab داك وانك تزيد، وهذا انا نوريكم كيفاش. فاش غادي تكريي هاد ال tag هادي غتمشي لهاد ال détail على هاد الشكل، هنا تيعطيوك هاد ال médiation ديال هاد les ad network. المهم كاين AdColony، كاين Google AdMob، AppLovin، Chartboost، هما اللي كنا قلنا قبيلة. بغينا نزيدو مثلا ال AdMob، هنا غادي نبداو بال AdMob، غنديرو network détail. هنايا في ال AdMob شنو تيعطيك؟ اول ما خصك دير خصك تكروشي هاد show ads هادي. هنا تيقول لك بلي راه reporting key incorrect، يعني راه شي حاجة ناقصه ماشي هي هذيك. هنا غادي تمشي، المهم هو AdMob راه دايز عندي انا déjà دايز في هاد ال compte، انت ما غاديش تلقاه هكا، غتلقاه خصك ديرو ال autoriser. غتمشي غتحل AdMob ديالك وغادي دير ال autoriser عادي. موراها غادي تمشي لهنا وغادي دير يعني show ads، هادي ال interstitial ها هي، هما اصلا انت يوريك فين غادي تجيبها. غتجيب ال interstitial تحطها هنا، غتمشي لل video reward غادي تهز، غادي دير لها هكا، غادي تهز عاوتاني ها هي بلاصتو وتحطو هنايا. Voilà يعني هذا راه ال plan ديالو باين. غتهز عاوتاني ال reward وتحطو، هذا فيديو هذا reward. كاين banner وكاين native. Voilà فاش غادي دير هنا les ID ديالك، غادي دير هنا les ID ديالك مثلا، غادي دير save. غندخلو هنايا AdMob test، نجيبو غير les ID، شوف على هاد الشكل. المهم نجيبو ال interstitial، غادي نحطو هنا. وغادي نمشيو لهنايا، غادي نجيبو الفيديو اللي هو هذا. يعني كنوريكم يعني اي واحد مبتدئ يقدر يدير هاد les étapes هادو، راه داكشي ساهل، يعني داكشي easy. انا كنهضر بالدارجة باش الناس تفهم، واخا ديما كيجوني ميساجات انك تتكلم باللغة العربية الفصحى، mais كنبغي نهضر بالدارجة باش نرتاح في الهضرة ونقدر نوصل الفكرة. وهذا ال reward video تا هو غادي تهزو غادي تحطو هنايا. يعني voilà هذا هو، يعني ال plan راه باين يعني على هاد الشكل. Normalement كان خصهم يعطيونا save، غير حيت مازال ما انستاليت ال SDK في هاد ال app. انت فاش غادي تستالي ال SDK وغادي يدوز كلشي مزيان، هي missing configuration فيها، غادي دير هنايا ال ID ديالك وغادي يعطيك هنا واحد ال save تبرك عليها بحال الشكل اللي عندي انا هنا في هاد ال app هادي. الا دخلت لها انت شتي انا هنايا عندي سميتو هذاك، عندي هنا مثلا نزيدو هاد ال reward بحال دابا هاد ال reward interstitial. المهم هذا عطيني ال missing. هي عاد عطاتني network activation. المهم انت غادي تعطيك بحال هاد الشكل هذا وغادي تخدم مزيان. ما كاين واحد ال plan يعني كيديروه سميتو، غادي نرجعو لديالنا. بحال دابا مثلا بغيتي دير جوج ديال les AdMob في واحد الوحدة، يعني في بلاصة وحده. بحال دابا هاد ال AdMob هادي هنايا في هاد show ads، هاد جوج ديال les AdMob، يعني جوج ديال les AdMob في compte واحد. ما غاديش تحتاج ديك القضية ديال انه دير ال médiation داكشي، non، كل واحد يتخلص من راسو، فهمتي. يعني غادي دير ال interstitial ديالك الاول هنا، وغادي تجي الثاني غادي تدخل ال zone name ياك، وغادي تدخل هاد ال ID ما يكونش كيشبه لهاد ال ID هادي، وغادي دير save setting على هاد الشكل صافي. يعني هما كيعطيك امكانية زوينة صراحة، الطابطه كتعطيك امكانية ديال انك تكري شحال من zone في app وحده وبلا حساب. هذا بالنسبة لل AdMob. الا مشينا مثلا ال Facebook Audience Network نفس ال plan، يعني غادي دير show ads هنايا not ad unit enable، غادي تجي لهنا غادي تجي property ID اللي راه معروف، وهنا ال access token او ال user token، وغادي دير هاد save app setting، وغتمشي عاوتاني لهنايا وغادي دير show ads. واحد الحاجة اللي هي يعني في فيسبوك انهم ما كيدعموش ال interstitial static، ضروري غادي دير video interstitial وغادي تاخد ال ID ديالو وغادي دير SDK bidding على هاد الشكل هذا، غادير ال ID ديالك وغادي دير save setting. هادو بالنسبة لل fan. كذلك بالنسبة لل banner، كذلك بالنسبة لل native غادي دير نفس القضية. Voilà ديك الساعة غادي تهبط هاد ال expand، يعني مور ما غادي تريقل عفوا، يعني مور ما غادي دير ال AdMob ديالك وال fan غادي تمشي لهاد ال expand. هو normalement تيكون هاد ال ads تيبان في ال default placement هي هادي، غادي ديزاكتيفيها، غادي تمشي لل AdMob fan Unity and app اللي درنا في ال code source ديالنا، وغادي نديرو لها show ads على هاد الشكل هذا صافي. Voilà هادشي اللي كاين هنا. Network تيعطيك activé، يعني في هاد ال tag هادي هو هذا ال tag network activé في الفيسبوك. وكذلك الامر يعني كيمشي من account ل account. Voilà هادشي اللي كاين. يعني كتبقى انك كذلك بالنسبة لل Unity Ads كتدخل ال ID ديالك هنا وتدخل ال API key وكتدخل هاد organizer ID اللي تيكون حتى هو Unity Ads، وتدخل ال game ID here. Voilà يعني ال plan راه ونفس ال plan كتمشي ل expand وكتاكتيفيها. يعني اي ad network درتيها، اي ad network درتيها هنايا خصك ضروري تهبط هاد ال expand وتاكتيفيها في ال tag ديالك اللي درتيه في ال code source. Voilà هادي كتبقى هي Tapdaq، يعني ساهله وزوينه بزاف. غير خصك غير شي développeur اللي غادي يقاد لك l'intégration ديالها في الكود، ولا الا كان عندك مع Java تبع ال documentation ديالهم. ويعني كتعطيك بزاف الاختيارات. بالنسبة لل payment، ال payment مثلا درتي Unity Ads، راه الفلوس اللي غادي تجيك من Unity Ads راه غادي تدخل ال compte ديالك في Unity Ads. وكذلك بالنسبة ل AdMob، الفلوس اللي غادي تجيك من AdMob غادي تدخل ل AdMob، والفلوس اللي غادي تجيك من FAN راه غادي تدخل ل FAN. اللي زوين في هاد Tapdaq هو انه تيدعم ال bidding اللي ديال FAN وبلا مشاكل، les ads FAN تيبانو بلا حتى شي مشاكل، وكيدير الدور ديال ال serveur. يعني يمكن لك مثلا تسد لك AdMob، غادي تمشي غير placement ديالك وغادي تمشي لل détail بحال هكا، وغادي تمشي ل AdMob وغادي تبدل القديم بالجديد. voilà، هادشي اللي غادي دير، يعني ال plan راه باين. donc هادشي اللي كاين، كنتمنى انني نكون فدتكم في هاد la vidéo. الا كاين شي سؤال ولا شي استفسار ضروري سولني، يعني سواء في واتساب او لا في فيسبوك page او لا في انستغرام page. وكنتمنى ال contenu يكون كيعجبكم، واذا عجبك ال contenu ما تنساش دير j'aime و subscribe للقناه. وكان معكم بدر، مؤسس موقع وقناة ريسكن العرب، لنلتقي في فيديو قادم بإذن الله.